السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكون ان شاء الله اموركم في احسن الاحوال. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا النهار. اليوم راه نهار ديال النشاط والحيويه. فقت بكري اليوم، فقت قبل ما يمشي راجلي للخدمه وجدت الفطور ديالو مشى في امان الله. وكان ما بقاليش انا الخبز باش نفطر، وما بقاليش الماء انا عندي شي حاجه اساسيه. غير كنفيق خصني نشرب الماء بزاف. فمشيت تقديت داكشي اللي خاصني وجبت الماء وجدت فطوري كيف كتشوفوا، فطور بالزربه حيت عندي واحد الخريجه خصني نخرج ضروري. والمهم هانتوما معايا البنات كيف كتشوفوا لبست حوايجي. غادي نخرج، غادي نمشي لواحد المول. فيه سيرتو باغا نمشي على ود جوج الحوايج. باغا نمشي على ود نمشي لواحد الستور ديال سميتو ساتورن. فيه داكشي ديال الالكترونيك وهذا، وفيه عاوتاني اكسيون. خاصني شحال من حاجه باغا ناخذها من اكسيون. المهم انا غادي نمشي وانتم معايا. ومشيت البنات لساتورن، بغيت ناخذ لراجلي شي كادو، وقلت احسن حاجه غناخذ ليه هو هذا الشيء ديال لي جيمر. راكم كنقول لكم دائما كيموت على هذا الشيء، الوقت ديال الفراغ ديالو كيدوزو غير في لي جو هذا. فكانت خسرات له لا سوري مؤخرا، وقال لي غادي ناخذ هاد لا سوري، فمشيت سبقته وخديتها له. واللي وقع لي البنات وقلت غنقول لكم باش تستافدوا من هاد المشكل اللي كان غادي يوقع ليا. شفتو عطيت مشيت لاكيس باش نخلص، فالحمد لله ديك اللي في لاكيس حسيت انها بحال اللي خفيفه، وقلباتها فلقات كاين غير الكابل وما كايناش لا سوري، فطلعت بدلتها ومشيت في لاكيس المره الثانيه. قلت لها قلبيها حيت ما كندوزوش من نفس لاكيس داكشي بالنوبه. قلباتها فقلت نقولها لكم باش هكا تستافدوا. قلت مع راسي كون جيت حتى للدار ولقيتها خاويه، ما واخا نرجعها ما غاديش يثيقوا انني شريت لابواط خاويه. وكيف كتشوفوا مشيت للاكسيون، جبت دويره وخديت داكشي اللي خاصني ورجعت للدار. يلا وصلت للدار البنات. المهم ضربت دويره، جبت داكشي اللي خاصني وتقديت كاع داك الحويجات اللي كنت باغا. واهم حاجه الصراحه هي هاد لاسوري. اوغوزمون لقيتها، هي هذه. اي صافي ودزت الاكسيون. المهم مشيت بزاف المحلات، شفت شنو كاين. ما عجبتني حتى شي حاجه. باغا شي تريكو صراحه، بغيت شي تريكو هكا طويل، ما كنلقاش تريكوات طوال. كاين غير داكشي قصير. ومشيت الاكسيون، كان خاصني بزاف د الحوايج. اكسيون فيها داكشي رخيص بالمقارنه، يعني كتلقي ناقص حتى النص في الثمن بالمقارنه. مره خديت جفاف، كان خاصني جفاف، خديته هذا ب 4 اورو. وخديت المهم شي حوايج كانوا خاصيني. خديت هذا الكوطون ديسك هذا. المهم تكون هادشي ناقص في الثمن، فاش كنمشي تما كنمشي كنستغل الفرصه وكناخذ كاع داكشي اللي خاصني. خديت هاد البلاستيك ديال الفريغو. لقيت هاد الشكلاط هذا دايرين له بروموسيون، راه ديجا حليت خديت وحده. صراحه انا ما كيعجبنيش بزاف، ولكن راجلي كيبغي لي الشوكولا بزاف، فملي كنمشي تما كنمشي كناخذ قلت لكم كيكون ناقص. خديت هادو حتى ندير شي نهار شي طابوس ولا شي شاورما ان شاء الله. وخديت اوريو. خديت هاد الشيفونات هادو ديال باش نمسح الطبله وباش نمسح لي بلاكار. خديت هذا البرودوي هذا، كنشوف بزاف البنات كيهضروا عليه في يوتيوب، ديال لي بلاكار ديال الكوزينه وديال لو بلون. كيحيد حتى البوطه لا غريس داكشي الليدام وهذا، وكيخلي واحد الريحه زوينه فيه بحال ريحه الحامض. خديت واحد وداير واقيله اورو 99 اورو 99. خديت الكينوا 125 غرام، كانوا دايرين ليها شي 0.96 واقيلا اورو. خديت هادي غنبدا نشري في التخربيقات شي حيت كنحتاجو ضروري، ما عنديش كيفاش ندير. هادي حتى هي. المهم هنا كنلقى هنايا 3 اورو، هذا هنا كاين غير 0.99 يعني اورو ناقصه، ماشي مشكله. خديت لي ديودورون حتى هما كيكونوا ناقصين في اكسيون. و ام صراحه هادو العشق ديال راجلي، كيبغيهم بزاف هادو. هاد المنديل هذا ديال الكوزينه، لقيت بروموسيون هادشي كلشي 0.99. خديت كوكا حتى هي رخيصه في اكسيون. خديت مسيكه.
ايوا صافي البنات، الله يجعل البركه. هذا الشيء اللي خديت غادي نمشي نبدل حوايجي، نرتاح واحد شويه حتى عييت تمشيت بزاف، وعاد باش نشوف شنو غادي نوجد. بالنسبه للعشانه، فقبل ما نخرج كنت جبت دي ستيك ديال لادين، خليتهم يطلقوا كانوا مجمدين، ودرت التوابل تما. درت واحد 4 معالق صغيره ديال السكينجبير، شويه ديال البزار، شويه ديال البودره ديال الثومه، واحد نص معلقه ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الموطارد، الربيع، الثومه طريه محكوكه، وواحد شويه ديال القزبر يابس مطحون. درت واحد المعلقه كبيره ديال زيت المائده، وعصرت معلقه كبيره ديال الحامض. وهذه هي المهم، هذه التتبيله اللي تبلت فيها لي ستيك. ولي ستيك بغيت نعمرهم بالفرماج، فخصهم يكونوا رقاقين ما يكونوش غلاض بزاف. ولا كانوا غلاضين بامكانكم تغلفوهم بالفيلم اليمونتير وتضربوهم بشي كسرونه ولا شي مقله، ما كيبقاوش غلاض، لانني انا كيف قلت لكم غادي نعمرهم بالفرماج. صافي دي التتبيله سبقتها هي الاولى، غطيتهم وخليتهم ندخل فيهم ديك التوابل على خاطرهم. وكيف شفتوا البنات الصباح فاش مشيت للسوبر مارشي بقيت كنقلب في لي طارط، فكنت كنقرا في لي زانغريديون. كنت بغيت ناخذ شي طارط، ولكن مع الاسف ما لقيتش، كنلقى فيهم سوا الكول ولا كنلقى الجيلاتين، فما خديتش من السوبر مارشي. في لانيفرسير ديال راجلي كنت مشيت لواحد البولونجري كان هنا غير حدايا، وكنت بقيت كنسول في ديك البنت اشنو هادي اشنو في هادي اشنو في هادي، وخديت طارط اللي ما فيها حتى شي حاجه وصدقات زوينه. ولكن مالوغوزمون شي شهر دابا باش تسدات هاد البولونجري، فقلت ما عندي ما ندير وما عنديش يعني الادوات وداك الشيء راكم عارفين. فجيت قلت غادي نصايب غير طارط ديال التفاح، المهم هو المشاركه. وهاد لا طارط كتجي زوينه الصراحه. فمكوناتها بساط، 2 بيضات على قد المول، انا عندي المول صغيره، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، وواحد ونص كاس ديال سكر سنيده، وساشي ديال الفاني، وجوج لي ساشي ديال الخماره، وجوج كيسان قياس العنبه، نفس القياس اللي عبرت فيه الزيت والسنيده والحليب ديال الدقيق، وواحد القبيصه ديال الملحه، والتفاح. انا زينتها بالتفاح، بامكانكم تزينوها باي فاكهه متوفره عندكم، البنان، الفريز، المهم انا درت تفاح. فهاد لا طارط البنات كتجي خفيفه، ولكن السكري ديالها هو هاد المرحله الاولى هادي. كندير البيض وكنزيد عليه السكر، وكنزيد سكر سنيده، وكنزيد عليه الفاني، وكنضربو مزيان بالطراب. بطبيعه الحال فاش كنكون في داري كندير هذا الباتور دغيا دغيا، ما بلا ما نبقى نصدع في راسي. ولكن ما عنديش الباتور شمرت على كتافي وبقيت كيف كتشوفوا بقيت كنطرب فيه غير بيدي حتى كيولي اللون ديالو. كيف كتشوفوا كيولي اللون ديالو خفيف، ما كيبقاش صفر مغلوق. عاد كنزيد المكونات الاخرين، كنزيد الحليب وكنزيد الزيت، وكنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه. درت الملحه غير ما عرفتش كيفاش تحتفات. وما كنديرش الخماره حتى كنمشي نقطع التفاح، ما كنسبقش التفاح نقطعه في الاول لان التفاح كيكحال. فقطعت التفاحه التفاح كيف كتشوفوا. عاد زدت 2 خمارات، والدقيق راه قلت لكم 2 كيسان ديال الدقيق، ما تفوتوهمش لان خاصها تجي خفيفه ما تجيش ثقيله. منين درت هذا الخماره درتها درت ديك الكيك في المول اللي دهنتها بالزبده ورشيت عليها الفورص، ودرت حتى ورق الطبخ. وصافي كيف كتشوفوا كنستف التفاح بالطريقه اللي كتشوفوا، وكنحاول نضغط غير بشويه باش تلصق في العجينه، ما كندخلش التفاح لداخل. صافي كندخلها للفران، سخنته من قبل لدرجه حراره 180. صافي كنخليها كطيب، كتاخذ تقريبا شي ساعه الا ربع. صافي مشيت عجنت خبز ديال الدار، درت خبز بدقيق القمح الكامل. نسيت ما جبتش معايا الخبز الصراحه، ما كنتش غادي نزيد هاد لاطاج ديال الخبز. فعجنته دغيا دغيا، وكيف كتشوفوا دهنته بزويته بلديه وخليتها تخمر. غطيتها خليتها تخمر على خاطرها، ومشيت نكمل شغالي خليتها تخمر على خاطرها، ومن بعد كرستها. وصافي كانت هاد الوقت كانت الكيكه طابت، جبتها كيف كتشوفوا راه كتجي خفيفه. خليتها غير بردات واحد شويه، وكندهنها بالكونفيتير من الفوق، وكنرش اللوز او اللي كان متوفر. انا رشيت فوقها اللوز ايفيلي. فاش المهم قربنا باش نتعشاو، خديت لي ستيك كيف كتشوفوا. كندير الفرomاج من الوسط، وكنغطي بالستيك الاخرى. علاش قلت لكم خاص لي ستيك يكونوا رقاق. في لا شابلور خديت زدت فيها شويه ديال الربيع وشويه ديال البودره ديال الثومه، وكندوز دوك لي ستيك في البيض وكندوزهم في ديك لا شابلور.
هاد لي ستيك البنات ما قليتهمش في الزيت، درتهم غير في الفران. خديت طابه فرشت ليها ورق الطبخ ورشيت زويته كيف كتشوفوا، رشيت تقريبا واحد 2 معالق ديال زيت المائده صافي، ودخلتهم للفران وصايبت واحد لاصوص صوص شامبينيون باش نرافقهم مع داك لي ستيك. خديت داك الشامبينيون اللي قطعت شحرته مع شويه ديال الزيت ومليحه وبزيره، ودرت لا كريم ليكيد، ومنين بدات كتقل زدت شويه ديال الربيع وجبنه ديال الشيدر كيف كتشوفوا صافي، وكنبقى نحرك حتى كتزيد مازال تعقد. ودرت حتى شويه ديال الصفه د الرز، راه سبق لي شاركت معكم الطريقه، وكيف كتشوفوا راني كنفور غير في داك الصفاي حيت ما عنديش البرمه. المهم ما كاين غير قضي وعدي كنقول لكم دائما الواحد يقضي بداك الشيء اللي كاين. ايوا كانت هذه هي العشيوه ديالنا. ومن عطيتو البنات لا سوري صراحه فرح بزاف، عجبو الكادو، وحتى هو ما نسانيش خدا لي كادو. واخا متوقعت صراحه واحد هو ما كيركزش بزاف مع هاد المناسبات، ولكن ما نسانيش الحمد لله. فقلت واخا هكا يعني ضربت سمره نهار كامل، في الاخر فرحني بهاد الكادو. وصافي البنات هادشي اللي كاين، وهنا غادي يتسالى الفيديو ديالي. كنتمنى انه يعجبكم، ونتلاقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.